6 بس. بس حبيبتي حاج تبكي. ما عم بقدر، حاسة حالي لحالي. لحالك؟ وأنا؟ أنت زوجي وحبيبي، أنت دنيتي كلها. خلص ما في شي، هيك فترة وبتمرق. مو أحيانا الواحد تسود الدنيا بوشه. يعني كل الصفات اللي عم توصفيني فيها وأنا معك وحاسة الدنيا سوداء. ما عم تفهم علي. أنا بحبك، بوجودك مالي علي كل حياتي. بس أهلك. طيب ريتا، يعني شو اللي استجد؟ ما نحن صرنا متزوجين 8 سنين وما في شيء تغير. ما بعرف، إحساسي إني أذيته بدون ما أقصد عم يعذبني كثير. فكرت بحالي بسعادتي بس ما فكرت فيهم. وهلا ما عم بقدر انساهم، ما عم بقدر اعتبرهم مو موجودين. مين عم يجبرك انك تعتبريهم ما موجودين؟ هن نسيوني، ما عم بدهم يعني. هن بيحبوكي، ما فيهم ينسوكي ولا يستغنوا عنك، بس هن عم يكابروا. بالحب ما في مكابرة. الحب ما في مكابرة، بس نحن عايشين بمجتمع بيفرض علينا نساوي شغلات نحن منا مقتنعين فيها. هن بيعتبروا زواجنا انا وياكي خيانة لإلهم، خيانة لدينك، خيانة للمدرسة اللي رحتي عليها، خيانة للكنيسة اللي صليتي فيها. بس أنا ما حسيت هيك لما تزوجتك. ريتا طلع فيني، بلا حسيتي هيك. صح، بلا حسيتي، وانت هلا عم تبكي لأنك ندمانة. ندمانة لأنك تخليتي عن العالم اللي كنتي عايشة فيه مقابل إنك تعيشي بعالم تاني حبيتيه، بس هلا عم تحسي حالك غريبة عنه. أنا بعمري ما حسيتك غريب عني. بتمنى يا ريتا، بتمنى ما تحسيني هيك، لأن أول ما تحسي هيك رح تبلشي تكرهيني، ورح تندمي على أصعب قرار أخذتيه بحياتك. مستحيل، مستحيل أكرهك، مستحيل أندم لأني تزوجتك أحمد. خلاص هو عرس سالي هيك قلب علي المواجع.